السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكرة عندنا ماتشين في الدوري المصري، الأهلي وحرس الحدود، أو حرس الحدود والأهلي باعتبار إن حرس الحدود هو صاحب الأرض، والزمالك والجونة. بمنظور زملكاوي طبعا عايزين نتكلم على الماتشين دول بكرة، وانا عايز اوضح ليه خلال الفيديو انا هتكلم على الماتشين، مش هتكلم على ماتش الزمالك والجونة اللي هو الماتش الاهم بالنسبة لنا، لان انا شايف ان الموضوع بكره هيبقى ايه، آه، مرتبط ببعضه شويه. الاهلي طبعا متوقع ان هو هيكسب بكره، وكان متوقع ان هو هيكسب سيراميكا، لان مش طبيعي جدا فريق زي الاهلي هيفضل ان هو ما يكسبش. اللي حصل ان الاهلي اول 5 جولات يكسب مباراه واحده، طبعا حاجه يعني ما افتكرش ان انا حتى شفتها مع الزمالك. يعني ما افتكرش ان انا في موسم من المواسم شفت الزمالك اول 5 جولات بيكسب ماتش واحد، حتى في المواسم اللي هي العشرية السوداء مش فاكر موسم كده. فطبعا اللي حصل الاهلي كان حاجة عجيبة جدا، غير متوقعة بالمرة، مش طبيعي انها تستمر. وطبيعي ان الاهلي ايه هيقدر يكسب. هيكسب ازاي بقى؟ يكسب بأجلي وين 1-0 بخطأ تحكيمي بأيا كان، ولكن في النهاية هيحقق ال3 نقط، وده كان متوقع قدام سيراميكا. من رغم ان انا كنت متوقع ان الاهلي يكسب اسهل من كده شوية، اسهل يعني الماتش كان يبقى اسهل من كده 1-0، كان سيراميكا ممكن يتعادل في اخر المباراة. كريم نيدفيد ضيع كرة غريبة جدا. انا نفسي اعرف هو ليه سموه نيدفيد، يعني انا عايز اسأل سؤال بجد والله يا جماعة، هو ليه كريم نيدفيد؟ يعني انت لا شبه نيدفيد شكلا ولا اداء ومش مركزه، طب انت سموك نيدفيد على اساس ايه؟ يعني الموضوع ده غريب جدا، يعني انا مش فاهم بجد. يعني الواد اللي بيلعب على فكره في وادي دجله سكولز ده على فكره لعيب كويس، انا عارف ان الناس بتتريق على اسمه بس الواد لعيب كويس. الواد يعني لعيب. انا مش فاهم برضو، بستغرب الاسماء زي بيكم، احمد رمضان بيكم. يعني انت راجل سنتر باك اصلا ومش شبهه. اسماء غريبة في الدوري المصري ده، يعني الواحد بيشوف العجب يعني. المهم نرجع لموضوعنا. آه بكرة الاهلي هيلعب حرس الحدود. الماتش حتى بكرة مش في استاد الماكس، الماتش هيتلعب هنا في الكلية الحربية. الاهلي هيكسب. ودي خلي بالك انا ليه بقى اتكلمت على الموضوع ده، انه بكرة تقريبا اول مرة من بداية الدوري الاهلي هيلعب قبلنا، ودي نقطة مهمة جدا. ان احنا هنلعب الساعة 8، الاهلي هيلعب 5. ده معناها ان الاهلي هيكسب الماتش، واحنا بعد كده لعيبتنا هيجيلها الاخبار ان الاهلي كسب، وهنبقى نازلين الماتش. مش عايزين بقى فكرة ان اللعيبة تبقى مضغوطة من النقط دي، او ان اللعيبة تبقى متوترة ولا الكلام ده. تلعب ماتش عادي جدا بس ركز، لان احنا بكرة انا شايف ان هو ماتش عنق زجاجة غير عادي للزمالك. ماتش الجونة ده انا كنت شايف ان ماتش المصري ماتش مصيري جدا. انا كنت شايف ان الزمالك لو تعثر في المباراة دي الموسم انتهى، يعني انا كان رأيي كده. ماتشين الاسماعيلي والجونة عنق زجاجي غير مقبول التفريط فيهم في اي نقطة. الاسماعيلي الحمد لله خلصنا منه. عندنا بكرة الجونة، ماتش في استاد القاهرة. لعبنا السنة دي ماتش واحد في استاد القاهرة، تعادلنا فيه مع المقاولين. لازم بكرة تبقى مركزين جدا في الماتش. شيل ماتش الأهلي من دماغك خالص، شيل ماتش الأهلي من دماغك خالص، لأن بكرة أنا بقولك الماتش مش سهل. وأنت لما وقعت ضد الفرق دي، الفرق اللي في مؤخرة الجدول، فرقة زي المقاولين، فرقة صاعدة، فرقة زي فاركو كسبتها بالعافية الأخير على الدوري. سيبك من ماتش وادي دجلة لأنه هو فريق صاعد، بس أنا وجهة نظري وادي دجلة هو أفضل فريق في الدوري، يعني ده رأيي إن هو أفضل فرقة في الدوري بتلعب كورة. آه، ووجهة نظري إن أحمد سكولز ده السنة الجاية يروح نادي كبير بالمناسبة. يعني خلينا برضو إيه نقولها كده بالمناسبة، الواد ده السنة الجاية يروح فريق كبير يعني. فماتش وادي دجلة ده كان ليه ظروف خاصة، وأظن وادي دجلة يعني التالت على الدوري، يعني واضح للجميع الأداء اللي الفريق بيقدمه بصراحة يعني. مدرسة، عاملين سيستم وعاملين فريق وعاملين بيلعبوا كورة وفكر مختلف خالص عن كل الفرق اللي في الدوري المصري اللي احنا بنشوفها يعني. دلوقتي في ماتش شغال المحلة وبتروجيت، كابتن علاء عبعال يعني متعة يعني بصراحة. يعني كابتن علاء عبعال دايما بيقدم سيمفونيات في الدوري المصري وفي الكورة الجميلة. يعني الراجل كان عامل كلين شيت ستريك اقسم بالله لحد محمد عبد الغني ما جه ضيعها له خالص. ومن ساعتها الراجل يا عين، الماتش اللي بعده في الماتش المصري دخل فيه جونين. يعني الشباك لم تعد عذراء تماما، ولكن
الراجل اهو بيحاول. نرجع لمرجوعنا. انا وجهة نظر الزمالك بكرة، طبعا احنا عندنا بيزيرا مش هيلعب، بيزيرا بكرة مش هيبقى موجود. هتلعب بمين مكانه؟ انا اتمنى بكرة يا فريرة من فضلك من فضلك ما تلعبليش ناصر ماهر وينج، عشان دي انا خايف منها. ناصر ماهر ما تحطوش، ما تطرفوش بكرة. لاعب معالي عادي، لاعب ادم كايد يمين عادي، بس ارجوك ما تخسرناش لعيب، ما تخسرناش لعيب ان انت تلعب بنصر ماهر في مركز الوينج. الناحية التانية شيكو بانزا لو رجع وجاهز لعبه. ناصر ماهر يبقى في العمق لاعب معالي يمين، عدي الدباغ مهاجم، عبد الله ودونجا، وورا انا وجهة نظري محمد اسماعيل والونش. حسام عبد المجيد عنده انذارين، بلاش تجازف بيه قبل ماتش الاهلي. وطبعا بنتاي كده كده غايب، هيلعب بفتوح اللي اتمنى ان هو يكون يعني يعمل ماتش كويس، يعني ما يكررش اخر مباراة ليه ضد وادي دجلة. المباراة اللي نزل يعني قلب علينا الجيم فيها، وبعد كده الماتشات اللي نزل فيها كانت يعني نزل في اخر ماتش المصري واخر ماتش الاسماعيلي دقايق مش كتير قوي. اتمنى ان فتوح بكره يرجع لحاجه، ان هو يقدم حاجه كويسه، لان فتوح لما بيبقى مركز في الكوره لعيب بيقدم حاجه كويسه، بيقدر ان هو يبقى حل من الحلول في فك التكتلات، يدخل لنص الملعب يعمل لك باصه. جول نهائي الكاس بتاع ناصر منسي ضد بيراميدز هو اللي عاملها، هو اللي عمل لك الكوره. لو لعيب ركز في الكوره، بس لو نركز في الكوره يا جماعه ونبعد عن الحفلات والسهرات، يعني نخلي الحاجات دي لوقتها. يعني نفس اللعيبه في مصر تركز في النقطه دي. يعني هناك بره بيعملوا ده وبيسهروا وبيعملوا كل حاجه، بس كل حاجه ليها وقتها. يعني كل حاجه ليها وقتها، انما حضرتك بتسيب لي المعسكر وتروح حفله راغب علامه. يعني هي دي مشكلتنا في مصر، ان اللعيبه بتعمل اي حاجه في اي وقت. اتمنى ان فتوح يركز في الكوره. الناحيه التانيه طبعا اعتقد ان صالح مصطفى هو اللي هيلعب بكره. احمد ربيع ممكن يبقى في قائمه الماتش، لسه مش عارفين. اهم حاجه يا جماعه بكره ان الزمالك ينزل. في نقطه انا عايز اتكلم فيها، الزمالك ينزل يهاجم، لعيبتنا لو عندها الفرصه ده تهاجم ناحيه جمهورنا، ناحيه التالتة يمين. ابدا الماتش نهاجم في الناحيه دي واستغل دفعه جمهوري في اول المباراه. دي نقطه انا من وجهه نظري مهمه جدا، واتمنى انها تبقى موجوده في كل الماتشات، لان انا بشوف انها نقطه بتفرق جدا. انت بتبقى محتاج جمهورك في اول الماتش والخصم نازل قدامك، ان انت تجيب جون يسهل عليك الدنيا، عكس ما ان انت كل ما يعدي وقت خصوصا قدام الفرق الصغيره، يعدي وقت والنتيجه 0-0 بتبتدي تاخد عليك ثقه. فانت حاول انك تستغل دفعه جمهورك، اللي انا متاكد بكره جمهور الزمالك زي ماتش المقاولين هيبقى يعني مالي كل مدرج التالتة يمين، وكل الاماكن المخصصه للجمهور يعني. فاتمنى ان بكره يا جماعه بلا اي اخطاء، لان انت موضوع ان الاهلي هيلعب قبلك ده هيفرق جدا. الاهلي طبيعي هيكسب، الاهلي مش هيفضل ان هو يوقع نقط، دي حاجه طبيعيه. الاهلي فريق عنده سكواد مرعب، عندهم لعيبه بدلاء يعني اي حد يحلم بيهم. الماتش اللي فات اليو ديانج مثلا قاعد دكه، الماتش اللي قبله بن شرقي كان قاعد دكه، لعيبه تساوي تقلها دهب قاعده على الدكه بره. ده طبيعي ان الاهلي هيكسب، طبيعي ان الاهلي يكسب حرس الحدود، وطبيعي ان هو يكسب سيراميكا، وطبيعي ان هو كان ان هو يعمل اداء احسن من كده قدام مودرن وقدام محله فده حاجه طبيعيه. ركز في نفسك، لان انت كل ما بتكسب كل ما بتصدر الضغط. لو نفتكر ماتش بيراميدز والاهلي، الاهلي كان ساعتها الدنيا عندهم حاله غليان، تاني يوم خسارتك من وادي دجله حولت كل الغليان من عندهم لعندك. فانت لما بتخسر انت بتخلي الانظار تيجي عليك انت، انما فوزك دايما بيصدر المشاكل. وده كان موجود مثلا في اخر دوري انت كسبته فريرة في 2022. اللي حصل ايه؟ ان انت بعد ماتش الاهلي اللي تعادلنا فيه 2-2، الاهلي كان متفوق عليك ب5 نقط، انت ما عملتش حاجه انك فضلت تكسب ماتشاتك. والناحيه التانيه الاهلي قعد يقع ليه؟ لانك كسبنا 10 ماتشات ورا بعض الموسم ده. بعد ماتش اللي كسبنا 10 ماتشات ورا بعض. كل ما تكسب كل ما بتصدر مشاكل. المشكله ايه؟ اما انت تخسر فتبتدي ان انت تديهم دفعه، وتبتدي ان انت تتوتر، وتبتدي ان انت تهتز. ماتش بكره ماتش مش سهل، لازم نحاول ان احنا نخلصه بدري. اتمنى بكره ان اللعيبه تبقى مركزة، يعني بعيدها للمرة الألف. أنا شايف إن الماتش عمق زوايا كبير جدا. وحاجة تانية يا جماعة، ما تتخدعش، يعني تتخدعش إن إحنا قاعدين نقول الأهلي 16 الأهلي العاشر الأهلي
اقصى فرق بيننا وبينه هو 4 نقط، لان الاهلي لعب ماتش اقل مننا، واحنا اقصى فرق فرقنا عنه 7 نقط. الماتش الاقل ده كسبه بقى فرق 4. فالموضوع عبيط جدا، تعادلين. فالدنيا مش بعيدة خالص، ولكن احنا مش عايزين الهزار يقلب بجد. اهم حاجة نمشي خطوة خطوة. بكرة اكسب الجونة، خلص الماتش بدري، ريح لعيبتك، ادي اللعيبه اللي محتاجه تلعب. يعني لعيب زي عمرو ناصر ده اديله، احمد شريف اديله بقى، لو ربنا كرمنا وخلصنا الدنيا بدري تدي اللعيبه دي ليه؟ تجهز كل لعيبتك قبل ماتش الاهلي، تجهزها بقى ساعتها قبل ماتش الاهلي. ونتمنى بكره ان شاء الله. انا مش عارف ليه متوتر شويه، لان انا فعلا الماتشات الاخيره كنت مع ماتش المصري ده كنت متوتر جدا، قبله ماتش الاسماعيلي نفس الكلام. يمكن السبب ان انا فعلا مؤمن جدا ان الماتشات دي في الوقت ده، او الثلاث ماتشات اللي هو مصري اسماعيلي جونة دول، هيفرقوا جدا في الموسم بتاعنا، عشان الدنيا تبقى احسن. وحتى ماتش الاهلي تبقى داخله وانت مرتاح، حتى لو لا قدر الله حصل نتيجة سلبية تبقى في وضع مش وحش ابدا. فان شاء الله الدنيا تمشي كويسة ونكسب بكرة، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية محلية وعالمية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.